الناس اللي كيسولوا على تيمو، هذا الفيديو غادي يهمكم بزاف. عده نصائح غادي نبارطاجيها معكم وانا كنوريكم في la commande ديالي، اخر commande دوزتها في تيمو من بعد ما دوزت عده les commandes. هذه تقريبا 3 سنين وانا كنكوموندي من عندهم، هذه اخر commande. ودائما كنقول هذه المرة غادي نشاركها معكم، هذه المرة غادي نشاركها معكم، وكل مرة كنقول ما كاين لاش تخرجي على المحتوى ديالك. انا المحتوى ديالي ديال الطبخ، فكنقول ما كاين لاش تخرجي المحتوى ديالك كلثوم، خليك غير. ولكن من بعد ما تعددت كلشي كيهضر على تيمو، les cadeaux ديال تيمو، ال code promo، هاد الهضرة كاملة، اجي نقول لكم واش صحيحه ولا ماشي صحيحه. انا ما عندي حتى شي code promo نهائيا، وما عندي حتى شي حاجة cadeau. هذا غير commande كومونديت فيها شي حويجات ديال وليداتي. دائما فيما كنحتاج شي حاجة كنكومونديها من تيمو وكنتقولب، وكل مرة كنتقولب كنقول ما بقيتش غادي نعاود نكوموندي من تيمو، ولكن العكز اللي فيا كيعجبك هذاك ال shopping هكا في التليفون احسن من انك تبقاي تخرجي وتدوري من boutique ل boutique، فكتجيك ساهله، كتكوموندي وكتخلصي من تليفونك. هادشي اللي هذا هو القالب اللي كدير تيمو. فكل مرة كنقول هذه اخر مرة غادي نكوموندي، فكنرجع عاوتاني وكنعاود عاوتاني نكوموندي. غادي نوريكم واحد ثلاثة ديال التقوليبات تقولبتهم معتبرين، واحد ثلاثة ديال الشمس العشية وقعوا ليا فهاد la commande هادي. خليكم معايا وتشوفوا. اول article هو هذا. هذا article مزيان، ما عندي ما نقول فيهم، تقوليبات غادي يجيو من بعد. هذا تريكو ديال 3 سنين 4 سنين ديال الوليدات، فن غزال، ما عندي ما نقول فيه، la qualité ديالو رائعه. هكا شفتو في ال site وهكا وصلني. فيه des couleurs je pense، فيه الكحل وقيله وفيه البيج وفيه ال marron وقيله الا بقيت عاقله. donc انا كومونديت ال marron. هاد اللبسه هادي صيفية، وبان ليا الجو بدا كيسخن، ها هو الصيف بدا كيسخن هنا في شهر 4 دابا، تبارك الله راه كاين اللي بدا كيتبحر. فبديت كناخذ لهم شي حاجة هكا اللي هي نص كم، وال tissu ديالو بارد بزاف. غادي تشوفوا la photo ديالو كيفاش كيجي في اللبسه. هاد اللبسه هادي حتى هي كتجي مبرده فنه، هكا كتجي بالسريويل ديالها، وال tissu ديالها خفيف بزاف، كيف ما قلت لكم صيفية بامتياز. ندوزو لبسه اخرى. هذه واحد القبيه حتى هيايا كيلبسوها الوليدات ديال 5 سنين 6 سنين تقريبا. هكا كانت في la photo وهكا نيت وصلتني. فيها غير لون واحد، فيها غير noir. التوب ديالها هي ماشي خيط ما والو، ما غليظة ما والو، يعني هكا ملي يخرجوا في البحر في العشية كيتحرك البرد واخا تيكون الصيف، و surtout ملي تكونوا جهة la côte جهة البحر، لابد راه ما يمكنش يبقى لابس الوليد تيشيرت النهار كامل، لابد كيتحرك البرد، فيقدر يزيد عليه هكا قبيه هكا في العشية واخا في الصيف، يعني ماشي ضروري اننا نجمعوا حوايج ديال البرد. هذه حتى هي زوينه، هذه حتى هي demi-saison، حتى هي نقدر نقول لكم عليها انها كاشمير شيئا ما. واو، هذه سخيخنه شي شويه، ال tissu ديالها شوية سخيخن بحال الكاشمير. عندها القب والسروال حتى هو فيه هذاك ال design من هنا في les bandes هكا في الجناب، نفس design اللي في la chemise. هذه ديال chaque jour، هذه ديال chaque jour، يلبسها في الدار، وملي تكوني غادا خارجه ولا غادا خارجه مسخرة مزروبه تقولي ليه يلاه يمشي معاك نيشان، لا ما يبقى يبدل حويجات ولا كيحمق. ما نسيتش راسي، هي السويجه كفن، c'est très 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 cute. دايرين له هاد امبالين له، غيكون sûrement غادي تكون السلسلة ديالو، ها هي السلسلة ديالو. واو، راه فيه لين verni، فيه هذاك لين verni، ولكن ما عقلتش انا شنو كنت كومونديت صراحه. داك لين verni غيكون احسن من هذا اللي بالثوب تيتمسح. اوه، كديري يديك هنايا وكتشديه. العراضات العراضات، نعم لالا. كومونديت شي وحدين في la commande الاولى، ما بارطاجيتش معكم la commande الاولى، كانت خطيره. غادي نوريكم quelques articles ديال la commande الاولى اللي استعملتهم، فيهم سويكات رائعين. المهم هادشي زوين، نكملو. donc خديت هادي ديال السيليكون، هادو راه جوجات، يمكن normalement خصهم يكونوا جوجات، oui جوجات جوجات. كانت وحده يمكن غاليه، ولا خديتي جوج كتبقى مرخص، داكشي علاش باش عقلت على كومونديت جوج. هادو كنت باغاهم. Yes، شوف هاد السراويل كيهبلوني انا، هادو الوليدات، هادو ديال الصيف، شوفوا كيحمقوا. هادي حتى هي يكون لابسها في الدار، او يكون لابس مثلا صندالتو ديال الدار، تجيك شي سخره على غفلة، ما يمكنش لك تخلي وليداتك في الدار بوحدهم، تقولي لبس شي حاجة في رجليك، ينوض كيجري يلبسها لراسو بلا ما يعذبك ما حتى شي حاجة، يخشيها في رجليه ويتبعك. Normalement انا خديت حتى وحده، هادي ديال خوه، شي حاجة عاقلة عليها وشي حاجة ما عقلتش شنو كومونديت. هانتوما شوفوا، ديال خوتي، très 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 cute. فيها هاد كتعديها هكا من الجناب، شفتوا كيهبلوا ولا ما كيهبلوش؟ فنين فنين. هادو les sachets عرفتوهم، دوك les sachets ديال congélateur alimentaire، شفتوهم؟ صغيورين هادو، يدير فيهم الربيع، قزبور، معدنوس، هكا شي حاجة مقرضه ديروها في الفريغو، شي حاجة داك من شي حاجة داكشي الصغيور كيبقى ديري البواطات كيشدوا l'espace في ال congélateur. هادو زوينين و recyclables، زعما ماشي ساليتي منها غسليها وعاودي عاوتاني congeler فيها شي حاجة اخرى. ما عرفتش شنو هذا. Oui حيت شفتو من فوق. Donc هذا في ال vol vraiment تينفعو في ال voyage هادو، عرفتوهم. نخلي لكم الصورة ديالو ملي كيتنفخ، فيه جوج ديال les couleurs. ملي كيتنفخ كديريه تحت العنق، كتحسي بلي راه ما غاديش توصلك من فوق، شي كيحمق. هادو ماشي مشكل ديال الوليدات الصغار. شفتو normalement كان خصهم يوصلوني 5. شوفوا شي حويجات ما كتردوش ليهم البال، normalement على حسب ما كاتبين خاصهم يوصلوا 5، كتوصلك وحده. دابا هاد وحده بشي 35 درهم. هادي اول تقوليبه، هي هادي اول تقوليبه. Normalement كيكتبوا لك بلي انه 35 درهم باش كان خاصك يجيوك normalement 5. هي اول تقوليبه جات غير وحده. انا نوريكم دابا، غادي نسكريني لكم ونوريكم هاد التقوليبات. هادي ثاني تقوليبه، normalement كيحسب ليا peignoir ومعاه هاد العيبه ديالو. واخا تتقراي مزيان texte، كتقراي مزيان texte وفي الاخر ما تيوصلكش داكشي اللي مكتوب في ال texte. ها هو دابا انا وصلني غير هاد القب وحده، اش غندير انا بهذا بلا peignoir ديالو؟ وفشي كدا 70 درهم. راه غادي نعاود نرجع la commande، حيت اي commande كتبقى عندك في l'historique. كيف ما كتشوفوا راه مكتوبة maillot de bain en dentelle avec chapeau، يعني و poche ومعاه حتى الجويب. يعني فين تيكون الجويب؟ تيكون في ال peignoir. داكشي اللي مكتوب في ال descriptif يعني واضح. انا دخلت غير اختاريت la couleur، واش violet ولا rose ولا كتختاري كيجيك bonnet بوحدو. واخا تعياي ما تكوني مطورة معاهم حتى تعياي. هادو خديتهم حتى هما، هادو كنت باغاهم، كيبدلوا لك المنظر ديال les escarpins ديالك. هادو تنصور لكم كيفاش كيتستعملوا. Donc نجمعوا هاد الشيء، ندوز نوريكم la commande اخرى شنو كان فيها. المهم دوز la commande الثانية وشوفوا شنو كان فيها. هاد الصايه، هادي صايه كومونديتها لراسي، ça c'est une jupe. المهم هادشي كيوصل مكمش، خاصو يتصلح ضروري، ومعاها السميطه ديالها. غادي نخلي لكم حتى هي التصويره كيفاش كتجي اللبسه. وما كومونديتهاش بوحدها، كومونديت ليها واحد la chemise، ها هي. شفتيها؟ تنخلي لك الصورة ديالها كيفاش كتجي. هذه ديك الشطابه، هذه من بعد راني جربتها، لا علاقة. نقدر نقول لكم ثالث تقوليبه تقولبتها مسكينه، كتبقى تحرك ما كتشطب حتى شي حاجة، فيها واحد الشويتات خفافين، ما كتاسبيري حتى شي حاجة. حاولت انني نحط قدامها شي حاجة خفيفة، ما اسبيرات ما شطبات حتى حاجة. ثالث تقوليبه هي هذه. هذه حتى هي كومونديتها، عارفينها ديالاش باش كتصلح، agrafeuse كتحتاج بزاف. نعملو عليه الاعمال اليدوية. هادي باش تقلي، باش كتهزي داكشي المقليات. هادي حتى هي زويونه. عندي des espadrilles ديال الوليدات هكذا ملي كيتحكوا من شي بلاصة كديري لهم هاد الصبيغه هادي، شفتوها؟ واحد الصباغه بيضاء ومعها الشيته ومعها بونجا، كتحكي ديك البلاصة كترجع السبادريه جديدة. ما عندي بونجا. هادو سميطات شفتوهم، غنخلي لكم كيفاش كيجيو. شوفوا la commande الاولى شنو كان فيها. كانوا فيها الجويكيطات، هادو جاكيطات كتجي مبطنه من الداخل، فنه كتجي نتوما رائعة. هادو من الحويجات اللي دوز بهم البرد vraiment. كاينه هذه حتى هي cuir وزوينه غزاله. كاينه هذه حتى هي، هذه خفيفة، نسد لكم السلسلة باش تشوفوها. هادو كلهم حويجات ديال تيمو اللي انا مجربه ومضروب، تصبنات وتعاودات تصبنات وتعاودات، كتجي في اللبس ديالها زوينة. شوفوا هذه خفيفة ما بين وبين، ماشي ديك المصهده اللي كتصهدك وفي نفس الوقت راه كطاكي عليك البرد. هادو كلهم راهم تصبنوا déjà، مع هذه ديال ال cuir مازال ما صبنتهاش، غير كنمسحها. شوفوا هادو دوزو بهم البرد، خطيرين صراحة الله. حويجاتهم ديال الدراري الصغار غير خذوهم بعينيكم مغمضين وبقاو تردوا البال. ملي تبغاو تشرو من تيمو ردوا البال وقراو دائما، قراو شنو مكتوب مع l'article، لانه داكشي اللي مكتوب بعض المرات ماشي هو اللي كيوصلكم. بحال مثلا الا كانت 5 clous راه ما كتوصلش بعض المرات. les dimensions مثلا في les tapis مثلا تيقولوا لك هاد الزريبيه دايرة مثلا غير 50 درهم، ولكن ملي كتدخلي كتلقاي بلي ان الزربيه اللي دايرة 20 سنتيم هي اللي ب 50 درهم، اما هذيك اللي بينوا لك في la photo اللي فيها 3 متر هذيك راه كتوصل حتى 350 درهم. donc ردوا البال، راه تيقولبوكم، فتمشي كتوركي وكتضغطي وكتقولي صافي. كيف ما وقع ليا انا ال peignoir plus ال bonnet راه كاتبينها ودايرين له مع 75 درهم، قلت راه واقيلا شي solde هادي ولا شي liquidation، دابا وصلني ال bonnet بوحدو ب 75 درهم. donc بقاو تقراو وتركزوا وهبطوا قراو les commentaires ديال الناس، بحال انا خديت من عندهم وتقديت من عندهم، غادي ن commenter وغادي نقول هادشي كلشي اللي توصلت به غادي نقولو بكل امانه، وغادي نحط les photos اللي ما فيهم لا فلتر لا والو، مصورين بالتليفون هكذا كتعرفوا اشنو تقديتو. بالنسبة les cadeaux اللي كيعرضوا عليكم تيمو راه غير كذوب. انا مثلا دوزت هاد la commande فيها 2500 درهم، اش قالوا لي راه عندك bon d'achat فيه 2000 درهم. ملي دخلت نشوف لقيت واو، قلت مزيانه bon d'achat فيه 2000 درهم، ولكن ملي دخلت لقيت بلي انا 2000 درهم مقرضين ليا sous forme de 100 درهم، يعني كل commande على الاقل يكون فيها 250 درهم عاد عندي الحق انني نستعمل 100 درهم. فانت غادي نسالي هذيك 2000 درهم اللي قسموها لي، يعني ما يمكنش لك نستعمليها كاملة دقه واحدة، وانما sous forme كل مرة استهلكي 100 درهم في حدود une semaine. في سيمانه خصك تكوني كملتي هذيك 2000 درهم، يعني خصك تكوني خسرتي معاهم واحد 20 ما بين 15000 درهم و 20000 درهم باش يلا تكوني استفدتي من ديك bon d'achat ديال 2000 درهم، لان كما قلت لك عندك الحق في كل commande تستهلكي 100 درهم حتى تساليها، وتيقولوا لك خصك تساليها في ظرف une semaine، الا ما ساليتيهاش في une semaine هذيك ال cadeau ولا دوك les bons d'achat صافي تبيريماو. يعني بالنسبة للناس اللي دايرينها تجارة وكيتعاملوا مع الناس وكيتقداو الناس بالكثرة وبالجملة بهذاك ممكن يستافدوا من هاد les bons d'achat. اما بالنسبة لل client بحالنا حنايا عندك les commandes مرة في شحال ما تديهاش في دوك les cadeaux اللي كيعطيو، راه غير كيدوخوا بهم البشر وغير كيتيريوكم باش تزيدوا تكومونديو اكثر واكثر وصافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة la qualité ديال الحويجات ديالهم راه ما عندي ما نقول. وإلا كيعجبوكم des vidéos بحال هادو نبقى ننزلهم لكم باش هكذا كتستافدوا كنستافدوا مع بعضياتنا، خليوها ليا في تعليق. وإلا اول مرة غادي تطلع لك la chaîne ديالي ديري اشتراك، فراه حويجات زوينين كيتسناوك في هذه القناة هذه، من وسائل ديال الطبخ وحويجات ديال الطبخ وحويجات ديال les commandes، ومازال الخير لقدام. فديري اشتراك مع تفعيل الجرس، وما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء.